اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير يا احلى متتبعات. شكرا بزاف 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 على الرسائل اللي كنلقى منكم، على التعاليق، البنيتات كيسولوا فيا، شكرا لكم بزاف والله من القلب. ان شاء الله جيتكم تاني بروتين جديد، فيديو جديد، هكا وصفه خفيفة ظريفة، خريجة معايا، مشتريات، ان شاء الله فيديو فيه ما يدار. خليكم معايا حتى الاخير. بالنسبة للبنيتات اللي غيدخلوا عندي لاول مرة، ما تنساوش تابوناو في القناة، تفعلوا زر الجرس باش هكا فيما نحط شي حاجة جديدة توصلكم notification. المهم البنات، هنايا كيف قلت لكم من بعد ما فطرت، وصلتني واحد la colis من LC Waikiki، خديت فيها هكا واحد جوج ديال الحوايج اللي خاصيني صراحة، وفي نفس الوقت هذه ال décoration. المهم دابا نوريكم على جنب هنايا كيف كتجي باش تفهموا زعما شنو هي. المهم هذه كتجي من البامبو، فنه، الالوان اللي كيعجبوني، الالوان الترابيه، ال nude، هاد ال marron هذا طابة. المهم هاد اللوينات كيعجبوني، وهكا باش كيكونوا الوان محيده كتدخلوهم كيجيو مع اي حاجة. هانتوما البنات هنا راه خديت من LC Waikiki، حيت داكشي باش صورت لكم انا دابا الكارطون وكومونديت en ligne باش هكا تشوفوا باللي راه بصح LC Waikiki فيها واحد الجهة كتكون حتى في les magasins كتبيع هادشي ديال الدار. كنت حطيت معكم واحد المشتريات وكانوا فيهم طبيصلات ديال LC Waikiki، وبقاو البنات كيقولوا لا ما يمكنش LC Waikiki ما الملابس ماشي الاواني. بزاف ديال التعاليق السلبية اللي لقيت، فهكا حاولت نصور معكم من الاول كيفاش حليت la colis حتى الاخير. المهم البنات، هادو كنت لقيتهم يمكن واش 100 وشي حاجة. دابا نرجع la facture ونقول لكم شحال وصافي. كيف كتشوفوا هانتوما كيجيو فنين، كتجي هكا واحد ال planche وفيها البلاصة ديال هاد les petits pots هادو، وكيجيو هكا وفيهم ديك اللعيبة من الفوق منين كيتهزوا فنه، دايرينها على شكل cuir. شفتوا كيفاش كيجيو فنين ما شاء الله، وعجبوني بزاف. واللون وعرفتوا البنات اللون فن فن فن، داك اللون اللي كيعجبني. ها انتم باش دورت معكم هكا الكاميرا باش يبان لكم عن قرب كيفاش داير، وراه في الواقع كيكونوا احسن بكثير. صافي البنات، هنايا كانوا مشتريات لبساط، وان شاء الله باقي جاي الجديد. دابا لالا تابعني واحد الخريجه للبحر، المهم نهار طويل خليكم معايا حتى الاخير. قليت هكا المعقوده ووجدت هكا باش ندير des sandwichs، ودابا نبداو على بركة الله. ها انتم البنات هنايا درت جزر. المهم كديروا هكا خيزو مع مايونيز. انا مايونيز كنصايبو في الدار، يعني كندير خليط ديال ال fromage والمايونيز العادي، كنحاول حتى المايونيز نطلعو في الدار. المهم غير هو كيكون داخل فيه ال fromage باش هكا ما يجوش فيه دهون بزاف. صافي البنات، هنايا معقودة درتها غير في الفران، هي راه المقليه كتجي احسن. هنايا البنات عندي الطون، عندي الخس، وصافي هنا واحد الخليط ديال الطماطم اللي كنحيد لها القشرة مع البصله نقطعها رقيقه وشوية الملح والبزار والخل. صافي هكا نخلطهم باش هكا تسهل عليا. المهم كيبقى لي غير المونتاج ديال الساندويتش وصافي. البنات هاد الساندويتش راه كيجي، راه ما نعاودش لكم على مذاق كيجي فيه شحال غزال، والسر هو ديك الخلطة ديال الجزر وال cornichon والمايونيز كيجيو واعرين. كتحاولوا تاخذوا حتى ال cornichon هو الخيار الصغير المخلل بالنسبة للبنات اللي زعما ما غيعرفوش، وكتحكوه بحال هكا وكتزيدوه باش ما كيجيش باين وكيجي المذاق ديالو زوين. صافي البنات، هنا خديت كاع الخبز اللي عندي، غنخرجوا حنا واختي، فهكا كثرت les sandwichs وصافي. غنبدا دابا كنمونطيه. بالنسبة لبغيتو المقادير ديال المايونيز ولا شي حاجة انا نخليهم لكم ضروري في صندوق الوصف. وصافي حتى المعقوده راه كندير واحد المعقوده ما شاء الله كيف كتجي، راه كيف قلت لكم دابا في الفرن بحال ما كتنفخش، كيف ملي كتقلى. صراحة مقلية كتجي احسن بكثير، ولكن حتى هذه قضية غرض وفي نفس الوقت راها صحية. صافي هنايا درت الخليط اللي عندي ديال الجزر والمايونيز، درت الطماطم كيف كتشوفوا، غنزيد الطون. انا البنات راه خدمت هنا ب les gants باش نستعملها كيديه كيف نسالي زعما صافي نحيد ونغسل. وصافي البنات غنزيد حتى الخس. ولا بغيتو هكا ديروا هنا المعقوده البنات، نسيت غنديرها هي الاولى عاد الخص. ديروا هكا تحكوا فروماج حمار، المهم اي اضافه عندكم ديروها. المهم الاساس هو الساندويتش، راه لا جربتوه بهذه الطريقة راه كيجي واعر، كيجي زوين بزاف بزاف بزاف. صافي البنات هنا راه غنكمل نعمر كاع les sandwichs اللي عندي ان شاء الله ونرجع معاكم. وصافي البنات هنا دابا ساليت كاع les sandwichs، كملت غنحاول نمسح سطح العمل نقي مزيان. صافي باش هكا نخلي الدار مقاده ومجموعة، ما نخرجش ونخلي روينه ورايا. وصافي البنات كيكونوا هادو هما les sandwichs اللي حصلت عليهم، صراحة ساهلين ماهلين وكيجيو بنان بنان، ومازال ما كنجيو نوصلوا للبحر ونعوموا داكشي وعاد ناكلوهم حتى كيكونوا طلقوا في جميع المكونات في بعضياتهم مزيان مزيان. هنا شاركتهم ما بغيتش صراحة ندير الحار حيت ما عرفتش كل واحد زعما شنو كياكل، فدرت معاهم sauce algérienne. هنا البنات حنا غاديين معايا اختي وليداتي بجوج. صافي وصلنا هنا للبحر، صراحة دوزنا اجواء اللي زوينة. عرفتو كاين واحد الصهد، البحر عامر، هذا البحر اللي كنجي ليه عمرني شفتو عامر في هاد الوقيته هادي ديال الصباح. هنا راه تقريبا 10:30 ديال الصباح وعامر بزاف بزاف. صافي البنات دوزنا اجواء اللي زوينة بزاف. سمحوا لي ما قدرتش نصور معاكم حيت الدنيا عامرة بزاف بزاف، صراحة حشمت انني نبقى هكا نصور في الناس. المهم البنات ملي سالينا جيت الموسم مولاي عبد الله. انا من عشاق الخيل والتبوريضه، صراحة كل عام ضروري خصني نجي نتفرج في التبوريضه اللي كتكون في الموسم مولاي عبد الله. المهم كانوا اجواء اللي زوينة بزاف، بحكم انا بنت هاد المنطقة، كبرت هنايا، قريت هنايا، دوزت اجواء اللي زوينة بزاف. مولاي عبد الله صراحة انا من عشاق هاد المنطقة هذه. انا غنتفرج في السربه النهار الاخر، غتفرجوا حتى 10 الليل. ما شاء الله البنات، ما عرفتش واش نتوما بحالي عزيز عليكم هاد الاجواء ولا لا. المهم خليكم معايا حتى الاخر باش هكا نكملوا la vidéo مع بعضياتنا. هذا المحرك فين كانت تبوريضه، وهنايا قبالتها كاين البحر en face المحرك فين كتكون. شوفوا ليا ما شاء الله وقت الغروب خرجنا معاه نيشان، صراحة جولي واعر بزاف بزاف. صراحة من هنا كنعرف باللي انا ما نقدرش نعيش في مدينة من غير مدينة تكون بحرية، حيت هاد الجو هذا ما كتلقايش في اي بلاصة. صافي البنات جينا خدينا اتاي، خدينا سفنج، ما كاينش صراحة مجيه المولاي عبد الله ولا الموسم بلا سفنج. وهاد الجلسة العائلية الزوينة بزاف. كيف شفتوا دابا اليوم الاخر في الموسم، فهكا كيديروا احتفالات بمفرقعات هكا. المهم كيكون جو اللي زوين، الناس اللي عايشين هنا ديما راه عارفين كيفاش l'ambiance كتولي عندهم في هاد البلاصة هادي. وصافي هنايا مشينا، المهم كتكون السهرة ديال النهار الاخر وداكشي، بقينا غاديين غير على طريق البحر وكنتفرجوا. وصافي وصلنا الجهة فين كيديروا السهرة وداكشي، المهم الناس ناشطين وصافي. البنات ما تضحكوش عليا، شوفوا شنو خديت من الموسم. انا كنحماق على هذا الشيء ديال الدوم، وغنوريكم شنو خديت ثاني. شوفوا ليا والله الا شو هذا الشيء كيبين باللي حنا باقين متشبتين بداك الشيء ديال الصغر ديالنا وديال الطفولة. صراحة انا مشيت كنحماق على حلوة المكانة، ضروري نمشي للسوق ديال مولاي عبد الله ولا هكا الموسم ضروري ناخذهم. ولقيت البنات حتى هاد مانت وهذيك الفانيد ديال انيس، وخديت منهم بزاف. غنبقى كل نهار ناخذ شوية انا ووليداتي. صراحة كنحماق على بحال هادشي والله. صافي هنايا هذه كنت خديتها ملي كنا كنتفرجوا في الخيل وجاتنا شميسه بزاف، صافي وخديتها. المهم الثمن ديالها راه ما كيفوتش 15 درهم ولا 20 درهم. وهنايا البنات جيت باش نعدل المزاج ديالي وعمرت ليا بريري ديال اتاي على لا يكون من نعناع وداكشي، وصافي ونحط هكا معاه حليوات صافي، وندير سهره مع راسي في داري وفي ال calme. اخباركم البنات؟ انا دابا ملي كنمشي بحال هكا وكنمشي شي بلاصة اللي فيها ضجيج كنرجع للدار ما يمكنش، كنزيد نتاكد باللي انا بيتوتيه 100% وما عزيزش عليا داكشي ديال الهراج والصداع والحيحه. شوفوا البنات هنايا حليوات خديتهم، كنحاول نقرب معكم كاميرا باش تشوفوا هكا شكيلات البنات الحلاويات وداكشي ياخذوا فكرة. وصافي هانتوما البنات. المهم هنايا غير خديت شوية من الحاجة، حليوات ديال اللوز، شوية ديال صابلي. المهم كيف شفتوا معايا في la vidéo داز نهار صراحة اللي زوين بزاف وعامر مزيان. ما دخلناش للدار صراحة حتى يمكن 3 الليل ولا ما نعرف، عاد جينا دخلنا بحكم عندنا الدار تما وداكشي، فمشينا وتفرجنا في الخيل وجلسنا جلسه حتى البحر وداكشي، وعاد خليت تاني وليداتي في الدار، وعاد خرجنا في الليل زعما غير حنا اللي كبار بيناتنا وصافي. المهم دازت اجواء اللي زوينة. البنات حاولوا ترضيو راسكم، ديروا داكشي اللي كتبغيو كيف كتمناو نهاركم يدوز. خرجوا، فوجوا، ضحكوا، سيروا البلايص اللي كيفكروكم في حوايجكم ديال الصغور، الحوايج الزوينين اللي كانوا عندكم حاولوا تحيوهم مرة. فانا هكا كندير وهكا حياتي. وتهلاو ليا البنات في راسكم، وشكرا على المتابعة، شكرا من القلب على كيفاش كتموتيفيوني البنات في les vidéos وداكشي. شكرا لكم بزاف بزاف. بغيت نشوفكم هنايا لتحت كاملين عندي في التعاليق. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.